بالبيت ابكي، يعني اصدقائي توحشت اصدقائي كثير. السلام عليكم. عليكم السلام. من وين انت؟ من تونس. شقد صار لك بالمانيا؟ شهرين. شلون شفت لنا وضع المانيا؟ المانيا حلوة كثير والله، حلوة حلوة جدا جدا، لكن هلا امورنا المادية ما هي كويسة يعني كثير، لكن مع مرور الوقت تتحسن يعني. اتيت انا وامي واخوي، يعني عندنا شهرين في برلين يعني. انا واخوي تو متجنسين عن ابونا، ابونا الماني، امنا ما معها الجنسية. عملنا لم شمل يعني، واتنا هلا في المانيا قامين في هايم يعني. كويس ان شاء الله. شقد صار لك من اخذت الجنسية الالمانية؟ يعني هيك 6 أشهر ولا 7، لكن انتظرنا لم الشمل وهبطنا من تونس إلى ألمانيا مع بعض نحن وأمنا يعني. عندك لغة المانية؟ لا ما عندي لغة ألمانية، لهلا ما تعلمتها. عم تدرس؟ والله لهلا ما دخلت أدرس، لهلا ما دخلت يعني. ايش ناوي تسوي بالمانيا؟ والله عندي أحلام كثيرة، لا ناوي أصير لاعب كرة قدم إن شاء الله. هون النوادي كثيرة، يعني يكونوا كثير في الكرة، أنا بدي أصير لاعب واشتغل يعني، لكن كرة القدم هي الأولى في عقلي. طب منو لاعبك المفضل؟ كريستيانو طبعا. اوه كريستيانو. طب وميسي؟ ميسي لعيب، لكن من ناحية الحماس وكل شيء كريستيانو متعة، ميسي وحماس كريستيانو أظن هيك. انت ناوي ترجع على تونس ولا تظل بالمانيا؟ والله ألمانيا حلوة وتونس حلوة كثير، أصدقائي أحس بالوحدة هلا، لكن أصحابي هلا كلهم في تونس. حتى ألمانيا حلوة، مدري والله 10 سنين يمكن هيك، والله حلوة كثير ألمانيا والله. ايش رايك بالغربة؟ انت مشتاق لوطنك؟ والله كثير، ساعات أبكي، أبكي وحدي لوحدي يعني في البيت أبكي يعني، أصدقائي توحشت أصدقاء كثير، توحشت المزاح تبع تونس، السعادة في تونس أفضل بكثير، هون كآبة ولا أدري إيش، وحدة، تحس بالوحدة. طبعا تونس، تونس حلوة. شقد عمرك؟ 16 سنة يعني. 16 سنة، العمر كله إن شاء الله يا رب. ايش ناوي تسوي بالمستقبل إذا ظليت بألمانيا هون إن شاء الله؟ لاعب كرة قدم، الحل أصير لاعب. إن شاء الله نشوفك نجم متألق بإذن الله عز وجل. إن شاء الله يا أخ، والله إن شاء الله، عزكم الله إن شاء الله. طبعا الأخ من تونس يحلم أنه يصير لاعب كرة قدم، ونتمنى منكم أنه تدعوا له يصير لاعب كرة قدم مشهور مثل المشاهير جميعا، لأنه ما في حدا أحسن من حدا. كان معكم منصة إياد ترند، نتمنى من الجميع يكتب لنا تعليق حلو هيك بحق أخونا اللي من تونس، وتحياتي لجميع أخوتنا بتونس، وإن شاء الله دوم تظلون بخير وسلامة، وشاركوا المقطع على أوسع نطاق لحتى نكبر فيكم. إيش توجه كلمة للجمهور والأهلك والأصدقائك بتونس؟ أصدقائي بدي أعود لكم بخير، وإن شاء الله يعني تكونون فخورون بي لما أصير لاعب يعني، وتوحشكم كثير، وأنتم أغلى ما أملك يعني. إن شاء الله ترفع اسم وعلم تونس ضمن النادي الرياضي ونشوفك.